السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم من جديد في القناة ديالكم شروحات بالدارجه. في هذا la vidéo خاص بالناس او لا الزبناء ديال البريد بنك المغرب، الناس اللي بغاو يعرفوا رقم الحساب ديالهم من خلال ال RIB. ال RIB كما كتلاحظوا معايا في الشاشة هو هذا، متكون من 24 رقم. الى جينا نحسبوه غنلقاوه متكون من 24 رقم. راه كي غتلقاوه في الوثائق اللي كيوصلوكم للدار من البوسطه، او بلا تلقاه في الوراق اللي عطاوك اول نهار فاش فتحتي حساب، او لا تقدر تستخرجو من خلال l'application. الى بغيتي نخلي لكم الطريقة تلقاوها في الوصف. مزيان، دابا غنحيدو هاد جوج ارقام الاخرين من ال RIB ديالنا، غنحيدوهم، غنجيو غنبداو الحساب من بعد جوج ارقام حتى نوصلوا للصفر. OK، حتى نوصلوا للصفر. هاد الارقام اللي بقاو، هاد الاصفار 8 د الاصفار اولا 9 الاصفار حتى البداية ديال الارقام ما خدامينش، ما عندنا بهم غرض. قلنا هاد 15 48 56 36، هذا هو رقم الحساب ديالنا. هذا هو رقم الحساب، راه متكون من 8 ديال الارقام. عندي انايا متكون من 8 ديال الارقام، تقدر تلقى متكون من 7 ديال الارقام. هذا هو رقم الحساب ديال البريد بنك المغرب الا بغيتي تستخرجو من خلال ال RIB ديالك. مزيان، قلنا راه متكون من 8 ديال الارقام. كتحيد هاد جوج ارقام الاخرين من ال RIB، وكذلك كتحيد دوك الاصفار حتى البداية ديال ال RIB، كما قلنا من البداية ديال ال RIB حتى توصل للارقام وتحيد هاد جوج ارقام الاخرين. هاد الارقام اللي بقاو هما رقم الحساب ديالك. تقدر تلقى انت رقم الحساب ديالك متكون من 7 ديال الارقام الا كنتي فاتح حساب من شحال هادي في البريد بنك، او تيكون متكون من 8 ديال الارقام الا عاد فتحتي حساب عندهم في البريد بنك المغرب. دابا هكا تكون استخرجتي نتايا رقم الحساب ديالك من خلال ال RIB ديالك وبطريقة سهلة وبسيطة. وهادشي الخوت دابا اللي كاين في هاد la vidéo، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش الخوت تشتركوا معنا في القناة وتفعلوا الجرس باش الا تحطات اي مواضيع على هاد الشكل يوصلكم على شكل notification او لا اشعار في التليفون ديالكم. يلا السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.